بغيت نستثمر في المغرب. عندي واحد السؤال لخوتي المغاربة وخوتي الجزائريين ايضا اللي يخدموا في مجال التجارة وفي مجال كل ما هو commerce، يعني كل ما هو تجاري. بغيت نستثمر في المغرب لانه احنا في الجزائر الحمد لله مستثمرين والحمد لله. بغينا نتوسعوا شوية، نروحوا عند خوتنا المغاربة نستثمروا عندهم شوية. واش تنصحوني يا خوتي المغاربة؟ ماذا تنصحونني ب يعني الاستثمار في المغرب؟ ما هي المناطق يعني اللي مليحة في ال commerce؟ وش هي الحاجة اللي ماشية عندكم في المغرب؟ باش نشوفوا يعني الاقتراحات تاع خوتنا، وماذا بيا تنصحوني وتدلوني على حاجة تاع خير، لانه انا استثمر في حاجة حلال وفي حاجة تاع خير. تحياتي لكم خوتي، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وافيدوني في التعليقات، ربي يحفظكم. السلام ورحمة الله. خوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.